بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعزائي التلاميذ، أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن الحصة الأخيرة من درس الأعداد الصحيحة الطبيعية، الأعداد العشرية، عملية الجمع والطرح والضرب. إذن الصفحة رقم 44. إذن الصفحة رقم 44، تقويم دعم حصة الدعم والتقويم. الدعم والتقويم، نعم. أو نعم، أتمرن وأدعم تمرناتي، نعم. إذا التمرين الأول: أحسب 14 زائد 27 زائد 36. بطبيعة الحال غادي نستعملوا تقنية، لاحظوا هنايا خاصية التبادلية في الجمع. إذا غادي نديروا 14 زائد 36، نعم، كم المجموع، ثم نضيف إليها 27. هذه خاصية نستعملوا هنايا خاصية التبادلية. إذا 14 زائد 36 50، نعم، زائد 27 المجموع 77. نفس الشيء بالنسبة ل 21 زائد 19 40، نعم. هنا باش يسهل علينا، عوض ما نديرو 21 زائد 16 غادي نبقاو نحسبوا 1 زائد 6 2 زائد هنا 21 زائد 19 مباشرة 40 زائد 16 56، نعم. نفس الشيء 32 زائد 18 50، نعم، زائد 23، نعم، 73، نعم. التمرين الثاني: أكتشف الخطأ الوارد في إحدى العمليتين. إذا هنايا استعمل الحسين وهند خاصية الضرب لحساب 5 مضروبة في 4 زائد 2. إذا 5 مضروبة في 4 زائد 2 كم تساوي؟ هنايا كنا شفنا هاد نديرو هنايا توزيعية مضروبة في خاصية توزيعية في الضرب، عفوا هنا زائد. إذا التوزيعية، ما معنى التوزيعية؟ هي 5 في 4 زائد 5 في 2. إذا 5 في 4، نعم، زائد 5 في 2. هذه التوزيعية. شكون اللي استعملنا هذه الخاصية؟ 5 في 4 زائد 5 في 2. إذا هذه هي التوزيعية. هنايا بالنسبة للحسين استعمل 5 زائد 4 مضروبة في 5 زائد 2، وهذا غلط. إذا 5 زائد 4 تعطينا 9، 9 مضروبة في 10 90، في حين أن 5 مضروبة في 4 زائد 60 5 مضروبة في 6 30. إذا هنايا 30، نعم. إذا هنايا 5 مضروب في 4 20، نعم، زائد 5 في 2 10، وبالتالي المجموع هو 30. نعم، يعطينا الجداء 30. إذا الخطأ الوارد في هذه العملية هو الحسين أخطأ في استعمال خاصية ماذا؟ خاصية التوزيعية في الضرب. نعم. بالنسبة للتمرين رقم 3، إذا ألاحظ ثم أكتب العدد المناسب في المكان المناسب ثم أحسبه. 4 مضروبة في ماذا؟ 4 مضروبة في 6 زائد 3، 6 زائد 3. إذا 6 زائد 3 تعطينا 9. 4 مضروب في 9 كم؟ 36. بالنسبة لهنايا لاحظوا 4 مضروب في 8 زائد 4 مضروبة في 3، هنايا توزيعية. 4 مضروب في 8 زائد 4 مضروبة في 3 تعطينا 32. 4 في 8 32 زائد 4 في 3 12 تعطينا 44. L'exercice 4: je détermine l'erreur dans chaque opération et je la corrige. يعني في كل عملية on va déterminer l'erreur، الخطأ
نعم في كل عملية. et on va corriger cette erreur. oui. عندنا l'opération 1 4396 plus 1678 6 plus 8 14. On va mettre 4 et on laisse 1. 9 plus 7 المهم هنايا لاحظوا هنايا 9 زائد 7 16 والاحتفاظ 17. إذا هنايا خصهم يديروا 17. هنا يديروا 7. نعم 7 au lieu de mettre 6. دونك ما هنايا ليغور هي ما كاينش الاحتفاظ هنايا. نعم 3 زائد 6 كذلك. نعم هنايا 17. 6 زائد 3 9 والواحد 10. إذا هنايا خطأوا هنا يديروا 10. نعم الصفر هنايا. 4 زائد 1 6. إذا الخطأ هو الاحتفاظ. نعم إذا العملية غتصبح لنا 6 زائد 8 14. نكتبوا الأربعة نصفدوا بالواحد. نعم 9 زائد 1 زائد 7 17. نعم 6 زائد 4 10. وهنا 4 زائد 1 زائد الاحتفاظ 6. إذا العملية هي 6074. l'opération numéro 2 عندنا هنايا 4396 ناقص 1678. 6 ناقص 8 هنا ماذا قاموا بإنجازه؟ هنا داروا 8 داروا استعملوا التبادلية، خاصية التبادلية في الطرح، والتبادلية كتكون عندنا في الجمع فقط وعملية الضرب بعض المرات. 8 ناقص 6 2 داروا هنايا، ثم هنايا داروا 9 ناقص 7 2 6 ناقص 3 بقاو يديروا التبادلية. إذا هذا خطأ. نعم إذا الصواب غادي نحط هنايا 6 ناقص 8. ما يمكنناش نديرو 8 نقسم على 6، هذا خطأ. اللي نقوم به هو الحد الأول ناقص الحد الثاني. إذا 6 ناقص 8 لا يمكن. 16 ناقص 8 8. 9 ناقص 8 1. 13 ناقص 6 13 ناقص 6 7. 4 ناقص 1 زائد الاحتفاظ 2. إذا 2718. نمر إلى l'exercice 5. Des livres doivent être emballés dans 40 boîtes contenant 15 livres chacune. oui يعني هنايا دي ليفر غادي نديروهم في 40 بواطة علبة. كل علبة فيها 15 كتاب. نعم parmi les propositions suivantes هنا دي propositions يعني الاحتمالات واقتراحات lesquelles pourraient être utilisées pour trouver le nombre total de livres. يعني أي les propositions هنايا الاقتراحات اللي تكون صحيحة هنايا اسكو on va additionner 15 et 40 يعني نجمعوا 15 مع 40. لا يمكن. هنا شنو كيقول لنا التمرين؟ ان هاد لي ليفر هاد الكتب خصهم يكونوا يتواجدوا في 40 بواطه. نعم وكل كل بواطه يعني كل علبه كونتونو نعم 15 ليفر شاكون يعني كل علبه. نعم parmi les propositions suivantes يعني هاد الاقتراحات غادي نشوفوا هنايا قلنا l'addition non. la multiplication oui on va multiplier 15 par 40 pour trouver le nombre total يعني المجموع نعم ديال هاد الكتب. نعم غوترونشي 15 دو 40 يعني نقصوا 15 من 40 لا. نعم 40 باغ ديفيزي 40 باغ 15 نو نو يعني هنا نو اي نو. لا ريبونس جوست سي سا. نعم اذا كومبيان هنايا 15 فوا 40 فوا 15 تعطينا هنايا نديرو ديك مضروب في 10 زائد ماذا 40 في 5. 40 في 5 200. نعم 40 في 10 400. 400 زائد 200 600. إذا كومبيان دو ليفر سي ليفر 600 ليفر. نعم إذا بهذا نكون قد أنهينا حصة اليوم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.